السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ كنشكركم دائما، كنشكركم على المتابعه. انا جيت اليوم نصور لكم القنطرة اللي عاد دار جديده. نزيد بكم القدام ونشوفوا الجديد، نشوفوا شنو تزاد. عرفتي باش طلعت في هذا الجبل باش تبان الصورة واضحه. بزاف الناس كيسولوا، كيقولوا كيفاش هاد القنطرة غتكون. نوريكم اسيدي الجديد ديال اليوم. هذه هي القنطرة، في الحقيقة راه تزادوا شلا حوايج تزادوا، وكنشكر الناس اللي قايمين بهاد الاشغال. في الحقيقة كيضربوا واحد اتعاب، واللي شاد هذا المشروع حتى هو ما شاء الله، يعني الخدمة متقونه، حتى الخدامة يعني ما شاء الله. كما كتشوفوا معايا في الفيديو، انا بعدا كنشوف كلشي لابس الكسوة الخدمة العمل، يعني ما شاء الله. يعني الخدمة كما قلت لكم فيديوهات من قبل عفوا، يعني الخدمة متقونه، يعني كل حاجة وكل واحد الحاجة اللي مختص فيها كيمشي قادها. كما كتشوفوا معايا هذه القنطرة. بلا ما نطول عليكم، كنطلب من الله يكون هذا الفيديو خفيف على قلبكم. هذه القنطرة ديالنا هي هذه، ديك الاتجاه كما كتشوفوا معايا المشاهدين. طريق مكناس خميسات تيفلت، كما كتشوفوا معايا الطرقان مفرقين، يعني هاد البلاصة جميع الاتجاهات كدي. وهاد الجهة هادي كما كتشوفوا معايا، هاد البني اللي هنا والناس اللي ساكنين هنا ما يبقاوش، غادي تحيد هادشي كامل، غيتحيد كامل، غيوليو ديور وعمارات هنايا. ها هما يعني الصورة واضحة. نطلب الله يكون هذا الفيديو خفيف على قلبكم، تبعوا تانية. شكرا لكم بزاف.